ويحمس النخيل. ديبا غانغواني وتينا سوهان. كانت موري فتاة صغيرة، عيناها عسلية وواسعة. عاشت مع والديها في بستان لجوز الهند الجميل بجانب بحيرة زرقاء صغيرة. كل صباح تمضي إلى البحيرة وهي تضع سلة فارغة كبيرة على رأسها. وكانت والدتها تجلب الغسيل ويجر والدها شبكة الصيد الكبيرة. تغسل والدتها الملابس على الصخرة المقابلة للبحيرة في حين يذهب والدها للصيد. يجذب الوالد الشبكة إلى الشاطئ ويجمع الأسماك في السلة الكبيرة. وأحياناً تعلق بعض السلاحف في الشبكة، ولكن موري دائماً ما تسرع إلى إنقاذها. في صباح أحد الأيام المشمسة وأثناء رحلة صيد مع والدها، قالت موري: إذا أمسكنا بالكثير من الأسماك فسوف تختفي الأسماك ذات يوم. فضحكت والدتها وأرسلتها إلى المدرسة. تحت ظلال الأشجار اضطرب نوم أم موري، وحلمت بالبحيرة بدون الأسماك. في حين همست الرياح في آذان النخيل، إن المياه والأرض دائماً ما ترعى الأسرة. لذلك عليك أن تراعيها في المقابل. استيقظت الأم والدموع في عينيها، لأنها لم تكن تعرف كيف تربي موري دون بيع ما يكفي من الأسماك. جلست الأم طول النهار تنسج ألياف جوز الهند لعمل الحصير وتفكر في حلمها. في تلك الليلة سمعت موري والديها يتهامسان بينما يحترق الزيت بالمصباح في غسق الليل. في صباح اليوم التالي قدم إليها والدها سلة صغيرة، فسألت موري كيف يمكن أن نحمل كل هذه الأسماك في هذه السلة الصغيرة؟ فقال والدها: إننا سوف نجلب فقط أسماكاً تملأ هذه السلة. فشعرت موري بالحيرة. وعندما عادت من المدرسة شعرت موري بالسعادة، لأنها وجدت والدتها صنعت الصابون والزيت من جوز الهند. تسلقت موري بسرعة فوق إحدى الأشجار للحصول على مزيد من جوز الهند، ولكن والدتها حذرتها قائلة: لا تخطفي جوز الهند، فيجب أن نستخدم فقط ما تسقطه علينا الشجرة. وأضاف والدها: لقد أخذنا فقط ما سقط من جوز الهند لعمل هذه الأشياء. انظري، لقد عملنا حتى هذا الصابون بالياسمين في الداخل. ومنذ ذلك اليوم عملت الأسرة المكانس من سعف النخيل ونسجت الحصير من ألياف جوز الهند، وأخذوا الصابون والزيت والقليل فقط من الأسماك إلى السوق. عندما كبرت موري قالت إنها تحب نحت سلاحف صغيرة من قشور جوز الهند، ودائماً ما كانت ترتدي واحدة منها حول عنقها.